السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حديث اليوم عن هذا الابن والأب. سبحان الله، هو من دولة هولندا، ولكن ما أثار انتباهي ودهشتي هو بر هذا الابن بأبيه. كما تلاحظون، الأب هو الذي يضع الخوذة الخضراء أو ال casque الأخضر. سبحان الله العظيم، الدري يعني أعطى الأب ديالو الموتور جديد ورفض هو يسوق الموتور جديد. وها انتم، سبحان الله العظيم، الاب ما غاديش يعرف يديماري الموتور، ها هو الدري غادي يحاول باش يديماريه ليه. ها هو تيحاول باش يمشي عند الاب ديالو. سبحان الله، يعني البر هنايا فين قالوا لي بالسلام عليك وقبض الطريق لورزازات. فهذا هو روتيننا اليومي، والسلام عليكم ورحمة الله.